أهلا وسهلا بكم يا أصحابي في قناة دودو كيدز. حيوانات الغابة طلع لهم راس الصفارة والوحش بوبي الاتنين مرة واحدة. يا ترى ايه اللي حصل؟ ده اللي هنعرفه في القصة دي. تابعونا وما تنسوش تشتركوا في القناة. حيوانات الغابة، حيوانات الغابة، اجروا بسرعة، اجروا بسرعة، الوحش بوبو جاي من الناحية دي. لا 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 لا، اجروا من الناحية دي، اجروا من الناحية دي، أنا شايف راس الصفارة جاي علينا وهتاكلنا وهتخلص علينا. يلا نجري بسرعة. ايه ده؟ طب وهنعمل ايه دلوقتي؟ ده واحد جاي من الناحية دي وواحد جاي من الناحية دي، هنعمل ايه؟ مفيش حل غير ان احنا بسرعة بسرعة نروح على الأسد، هو ملك الغابة وهو اللي يتصرف يشوف لنا حل في المصيبة دي. يلا بينا يا ملك الغابة، يا ملك الغابة، الحق يا ملك الغابة، في وحشين مرة واحدة هاجمين على الغابة. وحشين مرة واحدة؟ مين دول؟ وازاي حصل ده؟ انا شفت راس الصفارة، وانا كمان يا ملك الغابة شفت الوحش بوبي هاجم علينا. يا خبر ابيض، ازاي حصل ده؟ وهنتصرف ازاي يا حيوانات؟ احنا لازم نقف مع بعض ولازم كلنا نبقى ايد واحده ضد الوحشين دول ونشوف هنعمل ايه. استر يا رب، استر يا رب. ايه ده؟ ايه الوحش المخيف ده؟ بقول لك ايه، ابعد عننا يا بوبي. ابعد عننا يا بوبي، مالكش دعوه بيا ولا بولادي، ابعد عننا. انت عايز مننا ايه يا دي النيله؟ ايه ده؟ هو وقف بيبص على ايه؟ وايه الصوت اللي احنا سامعينه ده؟ كمان راس الصفارة. ايه الحكاية دي؟ انا خايفة. ايه ده؟ هما بيعملوا ايه؟ مع بعض؟ طب كويس كويس. يا عم اهرب انا بقى، الحق اهرب انا والعيال. تعالى يا خروف، ما تخافش مني. انت خايف مني ليه؟ ما انا لو عايز اكلك هجيبك بكل سهولة. انت ناسي انا مين ولا ايه؟ لا, لا، مش ناسي ولا حاجة، بس ارجوك ما تاكلنيش. انا مش هاكلك يا ابني، انا لو عايز اكلك هاكلك. انا بس شفت بوبي وهو جاي على الغابة، وعرفت انه ناوي على شر وناوي يخلص على كل حيوانات الغابة. قلت لازم اجي اوقفه عند حده، واديني خلاص قضيت عليه. متخافوش، انتم في امان. تقدر دلوقتي تروح تبلغ ملك الغابة وتعرفه ان انا خلاص قضيت على بوبي وما عادش يشكل اي تهديد. طب انتي عملت كده ليه؟ يعني ايه اللي خلاكي عملت كده؟ ما انتي برضو بتهجمي على الحيوانات وبتاكليها. انا اهجم على الحيوانات معلش، لكن واحد يجي وينافسني في ارضي وعايز ياخد الحيوانات مني، ده معاش ولا كان. وبعدين انا مش عايز اهجم دلوقتي، انا تمام وزي الفل وما تخافوش مني. يلا اشوفكم بعدين، مع السلامة. الحمد لله دي مشيت. انا مش مصدق ان انا لسه عايش انا وعيالي. انا لازم اروح ابلغ ملك الغابة باللي حصل. انا هروح حالا. يا ملك الغابة، يا ملك الغابة، عندي ليك خبر مهم اوي. يا دي الاخبار، قول. ما هو اليوم بادئ من اوله، وحشين هجموا على الغابة. ايه التالت جاي في السكة ولا ايه يا خروف؟ انت ما تتكلم. حاضر يا ملك الغابة. انا كنت ماشي في الغابة وبوبي هجم عليا وكان عايز ياكلني. بس مش هتصدق اللي حصل يا مولاي. راس الصفارة هجمت على بوبي وخلصت عليه وسابت الغابة ومشيت ومش هتهجم علينا. انت بتتكلم جد يا خروف؟ بجد اللي انت بتقوله ده؟ طب وهي عملت كده ليه؟ هي بتقول ان بوبي ده كان عايز يخلص علينا كلنا، وهي ما سمحتش بده، وهي هتهجم علينا برضو، بس لما يجي لها مزاج. بس دلوقتي هي خلاص
مش هتهجم علينا ولا حاجة، وخلصت على بوبو ومشيت وسابت الغابة. ياه، طب كويس، هم ونزاح. لكن يا حيوانات الغابة، الخطر لسه موجود. هو دلوقتي راس الصفارة أنقذتنا فعلا، لكن هي لسه برضو لغاية دلوقتي عدو، وجايز تهجم علينا في أي وقت، زي ما الخروف قال لما يجيلها مزاج. فلازم كلنا نبقى ايد واحدة ونفكر هنعمل ايه، ولازم كلنا نبقى أقوياء وايد واحدة ونتحد مع بعض عشان نواجه أي خطر يقابلنا. وبكده يا أصحابي تكون خلصت حكاية النهاردة، لكن ما تنسوش إن في حكايات تانية كتيرة وجديدة. تابعونا واشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل جديد، وما تنسوش تدوسوا لايك الإصبع فوق وتعملوا اشتراك للقناة. باي باي، مع السلامة.